السلام عليكم شباب. جوستوني 100% تفريخ البطل هيثم العقابي. ما شاء الله. دبل افرل الاب والام. دبل افرل. الحمام قصير متوسط قوي هو جوستوني. هاي جسمهم يعني يموت. كلش احب هالاجسام، يعني الوسط جو الوسط بشوية. جوستوني 100% دبل افرل. هيثم العقابي 2021. هذا الاب يصير حفيد الافرل، وهنا الاب اخو الافرل، والطيره هم كذلك دبل. هذا اخو الافرل والام ما يصير حفيده افرل. افرل اللي هو اول ناشيونال، اول ناشيونال 20 مرة اول. بسم الله ما شاء الله. دبل افرل. هيثم العقابي 2021. تحياتي.